السلام عليكم ورحمة الله. قبل ما نبداو هذا الفيديو نهضروا على الماتش ديال اسود الاطلس اللي غلبوا اسبانيا وبينوا بانهم اسود حقيقيين، تقاتلوا مساكن الله يجازيهم بخير. بغيت نعطيكم ارقام واخبار بالنسبة للمملكة المغربية باش تفهموا هاد الحرورية المغربية منين جات. المغرب هو ثاني اقدم دولة في العالم، تأسس في 789 ميلادية مع أدارسة واستقبال إدريس الأول عند القبائل البرانس. المساحة ديال المملكة المغربية هي 710 ألف كيلومتر carré. المغرب عنده أكبر شاطئ مور مدغشقر في إفريقيا، والصحراء المغربية أكبر من البرتغال، بلجيكا، كوريا وسويسرا. المنتخب الأسود الأطلسي تأهل ضد منتخب إسبانيولي بطريقة روحية، الروح الأمازيغي، الروح العربي، الروح الإسلامي. تعجبت بالطريقة باش كاع الشعوب الإسلاميين كانوا مور المغرب. ما عمرني ما شفت هاد الوحدة العربية مور فرقة ووحدة عالمية، سبحان الله العظيم. شوفوا غير في البينالتيات، يعني في التالي ديال الماتش الشعوب كاملين كاع الناس، يعني شوف les vidéos في تيك توك، الحاجات مساكن، الناس الكبار، الشباب، les enfants، les adultes، كلشي كيدعي الله عز وجل مع فوز المنتخب بالنية وقلب. العالم كامل كيقول يا الله يا رب، يا الله يا رب، يا الله يا رب، سبحان الله العظيم. كاين ناس بالك سنين ما دعاو الله، وهنا دعاو الله عز وجل وتفكروا الله العزيز المجيد. واجب نحمد الله ونشكروه واخا غير كرة، يعني ما نساوش هذه راه غير كرة، يعني من كتبقى غير اللعب، ولكن نقطة مهمة. خوتنا وجيراننا العزاز في الجزائر، في تونس وموريتانيا والسنغال، وخوتنا العزاز في الخليج، في مصر، في العراق، في تركيا، في فلسطين، كاع الشعوب فرحوا معنا ودعوا الله بفوز المغرب. الفوز ما كانش ضد فرقة عادية، اسبانيا، تاريخ كبير بيناتنا، قرون وقرون، مليليا وسبتة واستعمال الريف والاندلس الاسلامية، يعني c'était pas، يعني ما كانش ماتش عادي. هذه خصنا نفهموها. يعني النقطة الأولى كاع العرب كانوا مورانا ودعوا معنا، والنقطة الثانية هاد الفرقة الاسبانيولية والفرقة المغربية داروا un match sportif، ça reste un match sportif، ولكن ce qu'il y avait derrière l'extra sportif كان أكبر من sportif. وانا ظنيت اللاعبين المغاربة فهموا هاد القضية هادي، واللاعبين الاسبانيوليين جابني الله بحال اللي ما كانوش، يعني ils étaient pas dans la même intention، dans la même ambiance، ما كاينش نفس المعنى بالنسبة للفرقة المغربية والفرقة الاسبانيوليه. À la fin c'est ça qui fait la différence. قلنا بان كاين شيء كبير بيناتنا، استعمال الريف والاندلس، طريق ابن زياد وكذا وكذا. هذا الماتش يعني كان عنده واحد l'ambiance في شكل، كان عنده واحد l'ambiance في شكل، لان كاين تاريخ، كاين عداوة، كاين دين، وشفنا يعني كاين حتى احترام كبير ما بين الشعوب، لان كاين لاعبين مغاربة تزادوا كبروا في اسبانيا كما حكيمي. ما نساوش الجالية المغربية اللي هي كثير في اسبانيا. يعني رجعت هذا الماتش هذا اللي كان هو غير ماتش، رجع هذا الماتش هذا عنده واحد les connotations، عنده واحد المعنى اللي خارج من الكره، ولله الحمد ربحناهم بالتالي. وهذا الفوز رسالة كبيرة اولا للدول الافريقيين، الدول الافريقية والدول العرب، لان المعنى، الحكمة، يعني la morale ديال هذا الماتش هو بان نقدروا نربحوا ونقدروا نتقدموا، وخصنا نبدلوا la mentalité. يعني بركة بالنقص النفسانيه، بركة خصنا نديروا النية ونتوكلوا على الله كما قال coach وليد الركراكي. هذا هو le message ديال الركراكي، le message est passé، يعني الرسالة ديال الركراكي دازت بان tout est possible. هاد la victoire عندها معاني كثير كما قلت لكم، وغادي نفهمكم من بعد معاني اخرين. كلشي ماشي positif في المغرب وفي العالم العربي، وكتعرفوني انا كنهضر على المشاكل وعلى السوء السياسي في المغرب، ولكن كما كيقولوا الفرنسيين il faut rendre à César ce qui appartient à César. اولا واجب نشكروا وليد و le staff اللي قدوا على المسؤولية وحمروا الوجه ديال كاع المغاربة، وبالحقيقة خصنا نشكروا حتى فوزي القجع، لان كان اول شخص اللي تيق هذا le projet، اللي كون هذا le projet، وهو اللي شكل هذا الفوز المغربي في الكره. يعني c'est son projet، c'est le projet de فوزي القجع، خصنا يعني نشهدوا بالحق. وقبل كان يهضر هو على une potentielle demi-finale في كاس العالم، يعني هذا الفوز ديال في كاس العالم فوزي القجع كان عنده في راسو، يعني كانت un objectif. يعني c'est pas هاد الفوز ضد le rival espagnol ماشي زهر، خدموا عليها ووصلوا وداروا بلاصتهم في la FIFA وداروا بلاصتهم في la CAF وداروا les stades de foot، البطولة المغربية حتى هي استفدت، ربحنا ال Champions League كثير هاد les dernières années، الوداد والرجاء داروا les niveaux. يعني الحمد لله le football marocain، الكره المغربية تقدمت لا في la formation، لا في les équipes، لا في les infrastructures، لا في l'influence. يعني القجع بنا هاد الفرقة وجرا aussi باش يجيب احسن لاعبين اللي عندهم يعني جنسيات اوروبيين ومغربيين وجابهم. ويعني هذه نقطة مهمة psychologiquement، خصكم تفهموا بان psychologiquement في الماضي avant اللاعبين الافارقة كان leur premier choix، يعني باش يجيو يختاروا الفرقة اللي غادي يجيو يلعبوا معاها، كان ديما le premier choix الا كان عندهم le choix كيختاروا الجنسية الاوروبية، كما كنشوفوا مثلا مع المنتخب الفرنسي اللي عنده كثير ديال اللاعبين اللي اصلا افارقي. في le deuxième choix كيبقى لهم الا شافوا راسهم ما عندهمش بلاصتهم في المنتخب الفرنسي كيختاروا المنتخب ديال والديهم ولا ديال جدودهم في افريقيا. هاد الفرقة المغربية بدلت هاد الافكار، واللاعبين اللي كان يمكن لهم يلعبوا مع منتخب اوروبي titulaire كما زياش، امرابط، مزراوي، حكيمي ولا بونو، اختاروا المغرب. يعني امنوا le projet ديال les coachs وامنوا le projet aussi ديال القجع. وانا ظنيت في المستقبل اكثر ديال اللاعبين في افريقيا غادي يختاروا منتخبهم في افريقيا لان شافوا فوز المغرب. في نفس الوقت نبدلوا شوية الموضوع، نبقاو في هذا الموضوع ديال فوز المغرب ولكن نشوفوه بشكل اخر. نهضر لكم شوية على الحالة ديال المغاربة وعلى الحالة ديال الدولة ديال المغرب وديال جنوب افريقيا، ديال شمال افريقيا. سمحوا لي، هذا الفوز بين بان نقدروا نوصلوا ونديروا احسن من الدولة اسبانيوليه ومن الدولة اوروبيين. ما نبقاوش نشوفوا اوروبيين كما دولة اللي ما نلحقوهمش. يعني احنا ماشي زعما je vous vends du rêve، مازالين en retard، مازالين حنا عندنا بعض الاشياء بزاف اللي مازال ما لحقنا اوروبيين. وهاد la chaîne YouTube اولا انا الهدف ديالي يعني en toute modestie الهدف ديالي نهضروا على هاد الاشياء، mais الحكمة ديال هاد الفوز هو نقدروا نوصلوا، نقدروا نربحوا. خص غير les bonnes personnes، غير هاد المسؤولين يديروا خدمتهم ويقدوا على المسؤولية. شوفوا قطر ما شاء الله، les infrastructures، الامن. بالحقيقة هاد الكاس ديال العالم هو احسن كاس ديال العالم في التاريخ، لا ب les infrastructures، لا ب les matchs de foot، لا ب l'ambiance. يعني les spécialistes، les fans، les joueurs كيقول لك هاد الكاس ديال العالم la meilleure Coupe du monde. Alors peut-être parce que c'est en hiver، يعني جات في l'hiver، اللاعبين sont encore frais، لاعبين الكره ما عيانينش، يعني ils ont encore du jus, donc footballistiquement ça se voit, mais pas que les stades de foot, les hôtels, les dirigeants toujours là, les supporters, bonne ambiance. يعني شفنا هذا الكاس العالم c'est une réussite. Bien sûr قطر ماشي الجزائر، ماشي المغرب بالنسبة للسكان، بالنسبة للمساحه، ولكن ماشي نفس التحديات. ولكن المغرب والجزائر وتونس خصنا نستافدوا بفوز قطر بالنسبة للاقتصاد وبالنسبة للنظام ديال كاس العالم، ونستافدوا aussi بالنفوذ القطري في العالم اللي هو محترم، ما نكونوش غالطين، ماشي مستحيل. هذه هي الحكمة لان فهمت في هذا الكاس ديال العالم وفوز المنتخب المغربي ضد اسبانيول، ضد بلجيكا، ضد كرواتيا وضد كندا. كندا اللي كانت الفرقة الاولى في ال classement في l'Amérique du Nord. ماشي مستحيل نوصلوا، ماشي مستحيل نتقدموا، ماشي مستحيل نمسحوا كاع الفساد المالي والظلم، ماشي مستحيل نهيو الحرقة في اوروبا اللي جات من عدم الثقة في المستقبل وفي النظام الدوله، ماشي مستحيل نتوحدوا ونشركوا مستقبلنا حنا العرب، حنا المسلمين كما شفنا الشعوب البارح، ونوقفوا امام اوروبيين ليس كما دولة ضعيفة اللي مستحقه بالمعاونه، ولكن نوقفوا كما دول عظماء ونحترموا نفسنا وشعوبنا باش العالم يحترمنا. في الاخر نشكر الله بهذا الفوز، خصنا نشكر الله كاملين، ونشكر اللاعبين، ونشكر كاع المسلمين اللي دعوا معنا. ان شاء الله هذا الفوز المغربي اول فوز، يعني اول فرقه عربية دازت في ال quart de finale، وان شاء الله ماشي التالية. ان شاء الله نشوفوا الجزائر، نشوفوا مصر، نشوفوا السعوديه، دول اخرين عربيين حتى هما يوصلوا la prochaine Coupe du monde، quart de finale، demi-finale ان شاء الله، وننجحوا ونتقدموا في كل الاشياء. بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله. ما تنساوش ديروا لي انا، تخليوا لي abonner وديروا لي j'aime، laissez un commentaire الى يعني pour vous donnez-moi votre opinion، عطيو لي رايكم. الله يجازيكم بخير والسلام عليكم.